توسان مشكلتهم في الكامبيو. فهنا لما اول حاجة كشفنا بالكمبيوتر عاطيني مشكلة هنا وين ميكانيكية في الديسكيت الاول، وعاطيني converter. ولكن لما خشينا للبيانات الحية نشوف البيانات الحية تو مع بعضنا. اول حاجة لما بناخذها هي تو مش عالقة على ال D ونشبحها اللي شن عالقة بنلقاها ثالثه، يعني هنا فيه مشكلة المفترض اكبر من المشكلة الميكانيكية. لما جينا هنا لل relais اللي يعطي في يغذي في الكهرباء لل box صفر، يعني مشكلتنا هنا في الكهرباء اللي ماشية لل box عندنا فيها مشكلة. هنا في خط عندنا في مشكلة، مع العلم بأن القراءات موجودة الثانية، لكن هنا عندي مشكلة في خط الكهرباء اللي ماشي ويغذينا في ال box. وهذا الجزء الثاني شن صار؟ خديت شن غيرت fuse ال main كان فيه مشكلة، غيرته ب start، ممكن تكون عوازل حاجة زي توا. وجينا تو في الوقت الحالي هذا ال relais وهذا خط الكهرباء تبارك الرحمن، مع العلم بأن عندهم ضعف في الدينامو، ولكن في الوقت الحالي تبارك الرحمن السيارة طلعنا جربناها بدت تغير، وهذه أولى والحمد لله، وضغطنا عليها حتى الضغط تبارك الرحمن وتغييراتها سلسة وأمورها تمام. فهذا كله من فضل الله عز وجل، والحمد لله انه هو يسرها وسهلها وما مشاش. جيت الناس من بعيد، منين قلت لي جاي؟ من ترهونة درايين. من ترهونة. نسأل الله ان ربي يبارك لاخوالي، نقول لكم اللي يصلي على الحبيب المصطفى يربح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.